كيفكم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد من قناة مي تي في، معكم مي. اليوم راح يكون الفيديو عن فيديو مهم للقناة، خبر انه انا مثل ما قلت لكم انه انا لبنانية، بس انا بدي غير بحكي وراح احكي عراقي. صح هو ما مزبوط كتير، بس راح يعني لحتى اغير شوي عنكم، ما بدي بس لبناني، لحتى احكي عراقي. ان شاء الله يزبط معي، وبحبكم كتير، و اعطونا رأيكم بال comment تحت، اذا راح يعجبكم اليوم نطالع ونغير، وقولوا لي نبقى على العراقي او اللبناني. انا مي، بحبكم خيرات الله، وبشوفكم وين وامتى بالفيديو الجاي ان شاء الله. اضغطوا على هذا الزر الموجود هون او هون، subscribe او اشتراك، لونه احمر، مشان ما تروحوا اي فيديو جاي، وتابعوني على سناب شات وتويتر وفيسبوك مشان ندردش كل يوم سوا. مع السلامة.